بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. حديث اليوم بمشيئة الله تبارك اسمه حول الوعيد الشديد الذي لا يقادر قدره ولا يدرك كنهه لمن كتم العلم، وبيان وجوب الحق وتبليغ العلم على الجملة. فقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا. طبعا ظاهر الآية أنه كلام مستأنف. يعني إيه كلام مستأنف؟ يعني الكلام مفصول عما قبله، ولكن التأمل يقول غير ذلك. فالآية كما قال أهل العلم عود إلى أصل السياق. أصل السياق أنه حديث عن معاندة كثير من علماء اليهود والنصارى للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم من أول السورة: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق. فهنا حديث عن كتمان الحق من هؤلاء العلماء. لذا قال ربنا: إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى. الكتمان المقصود به كتمان صفة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم الموجودة في التوراة والإنجيل والبشارة بالحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، وكتم آيات في التوراة توافق القرآن أو منهج القرآن زي آية الرجم إلى آخر هذه الآيات. فأنزل الله تحذيرا شديدا لهؤلاء الكاتمين فقال: إن الذين يكتمون. يبقى إذن المراد بهم في سبب النزول هم علماء اليهود والنصارى. لكن طبعا العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. يعني إيه؟ يعني الآية عامة في كل من كتم علما إلى يوم القيامة، سواء كانوا من اليهود أو النصارى أو من المسلمين. كل من كتم علما يدخل في هذا الوعيد الشديد. الصحابة فهموا هذا الفهم العام. يعني الذين فهموا أن الآية عامة هم الصحابة رضوان الله عليهم. فمثلا السيدة عائشة رضي الله عنها تقول: من زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم كتم شيئا مما بلغه ربه فقد أعظم على الله الفرية. يعني كذاب بطريقة لا توصف. ليه؟ وقرأ قول الله تعالى: إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى. وفي آية أخرى في رواية أخرى في صحيح مسلم قرأت: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. سيدنا أبو هريرة كذلك يقولون أكثر أبو هريرة. يعني أكثر أبو هريرة يعني في رواية الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. يعني كانت في شكوى إنها أبو هريرة بيكثر الحديث ورواية الحديث عن النبي. فبقول: إيه السبب إنه أكثر رواية الحديث عن النبي؟ قال: ولولا آية في كتاب الله ما حدثت حديثا واحدا. يعني لو مش الآية دي أنا ما كنتش اتكلمت ولا كلمة. وذكر قوله تعالى: إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. ولذلك الحديث ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم: من سئل عن علم فكتمه ألجمه الله يوم القيامة بلجام من نار. سيدنا النبي لما قال: من سئل عن علم، على العموم أي إنسان عنده معرفة تنفع البشر في أي جانب من الجوانب ويكتمها يبقى يدخل في هذا الوعيد الشديد. أولئك يلعنهم الله. يعني تخيل لعنة ربنا لوحدها ويلعنهم اللاعنون. الكتم هو إيه؟
إن الذين يكتمون. يعني إيه الكتم؟ الكتم هو إظهار الشيء مع الحاجة إليه. يعني لما تخفي شيء الناس تحتاج إليه في دينها ودنياها، هذا يسمى إيه؟ كتم. لأن فيه كتم لشيء لا يحتاج الناس إليه، يبقى ده مش مذموم. خد بالك، يبقى الكتم نوعان: كتم مذموم هو كتم العلم النافع الذي يحتاج الناس إليه سواء في الدين أو في الدنيا. إنما في كتم محمود هو كتم ما لا يحتاج الناس إلى معرفته، ولذلك منها كتمان السر. هو كتمان السر ده ما هو إخفاء، ولكن ممدوح ولا مش ممدوح؟ ممدوح. ولذلك أن ربنا قيد قال إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى. يعني كتموا شيئا فيه دلالة وفيه هدى للناس، اللي هو طبعا بسياق الآية اللي هو صفة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم وشرع الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. ده فيه شرع، فيه هداية للناس. كتمه هذا يخرج يدخل في هذا الوعيد الشديد: إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس. الناس هنا ليسوا العموم، إنما مقصود به علماء اليهود والنصارى. الذي يكتم هذا يدخل في هذا الوعيد. طيب من كتم علما، خد بالك، من كتم علما لا يحتاج الناس إليه لا يدخل في هذا الوعيد. وذكروا الكلام مثلا لسيدنا أبو هريرة يقول: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم وعاءين يعني نوعين من العلم. سيدنا أبو هريرة يقول: أنا أخذت من النبي صلى الله عليه وسلم وعاءين، أما أحدهما فبثثته. يعني إيه فبثثته؟ يعني شرحت للناس وبلغت للناس لأنه واجب هينفع الناس. وأما الآخر يعني النوع الآخر من العلم فلو بثثته، يعني لو قلت لقطع مني هذا البلعوم، يعني تطير رقبته. يا الله، يعني تخيل في أشياء لو قيلت تدفع الناس إلى قتلك. فهم ذكروا مثلا يعني كالحديث عن الفتن اللي النبي صلى الله عليه وسلم تنبأ بها بأعيانه، وعن أسماء المنافقين والمرتدين. يعني يبدو أن سيدنا أبو هريرة علم من النبي صلى الله عليه وسلم أسماء بعض المنافقين، فلو قال مثل هذا الكلام هيحدث فتنة، والناس ليست في حاجة إليه، فتركه سيدنا أبو هريرة. ذلك ابن مسعود يقول: ما أنت بمحدث الناس حديثا لا تبلغه عقولهم إلا كان لبعضهم فتنة. وللأسف في بعض العلماء بيقع في هذا ويدخل في بطون الكتب ويجيب فتاوى وآراء تحدث بلبلة بين الناس، والناس تسير لها بصورة سيئة. هو في دماغه ان هو بيبلغ العلم، لا، ما هو ليس كل ما علم يقال. الآية دي بتقول كده، بتقول في كتم العلم الشرعي النافع الذي يفيد الناس في الدين والدنيا. أما علوم أخرى لا تفيد الناس وتفتح عليهم أبواب من الفتن، يبقى هذه لا تقال. العلماء يتكلموا في المعنى ده بطريقة مستفيضة، لأنه أمر خطير إن أنت تبلبل وتثير الفتن في مجتمع المسلمين. مثلا قال بعضهم يعني لا تضعوا الحكمة في غير أهلها فتظلموها. يعني أنت لو تكلمت بالحكمة في مجتمع لا يفهم الحكمة يبقى ظلمت مين؟ الحكمة. ولا تمنعوا يعني أهل الحكمة فتظلموهم. يقولوا معنى تاني في نفس المعنى: إياكم وأن تلقوا الدر، ترمي الدر في أعناق الخنازير. الله أكبر. يعني إيه تلقي الدر في أعناق الخنازير؟ اللي أنت تقول كلام جميل جدا وعلم نافع، ولكن في قوم لا يفهمون. يعني لما يكون المستمع لا يفهم وأنت تجيب له ضر، يبقى بالظبط زي اللي جاب أعزك الله الضر وعلقه فين؟ في أعناق الخنازير. يعني وضع العلم في غير أهله. شوف خطورة بقى الأمر ده. ابن عرفة وأحد العلماء يقول: لا يحل للعالم
لا يحل للعالم أن يبحث عن تأويل للحاكم الظالم في أمر من الأمور. شوف بقى خطورة العلم، إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى. يعني بيقول لك في علم تقوله وفي علم تكتمه، هو علم بس لا يقال. إزاي الكلام ده؟ فذكروا مثلا، شوف خد بالك من القصة دي. الحجاج بن يوسف الثقفي سأل أنس بن مالك عن أشد عقوبة عاقبها النبي في حياته. شوف غرض الحجاج بن يوسف، بيسأل مين؟ أنس، بيقول له ما هي العقوبة، أشد عقوبة عاقبها النبي في حياته. فقام سيدنا أنس قال له حديث العرانيين. طبعا حديث العرانيين دول الجماعة اللي خانوا وغدروا وارتدوا بعد الإسلام وقتلوا وسرقوا، فكان جزاء النبي صلى الله عليه وسلم يعني جزاء شديدا. الحديث في البخاري وفي كلام كبير جدا ومناقشات طويلة، لأن إزاي يقول لك النبي صلى الله عليه وسلم بيقتل وسمل أعينهم يعني بالمسمار أعزك الله، وتركهم يعني يموتون في الصحراء عطشا. انت بتتخيل بقى لما الحجاج بن يوسف يتقال له النبي عمل كده، يبقى هو يعمل ايه؟ شوف خطوره الفتوى. فالعلماء راوا ان مثل هذا التاويل لحاكم ظالم يدفعه ليه؟ لمزيد من سفك الدماء. ليه؟ لانه يقول لك ما هو النبي صلى الله عليه وسلم عمل كذا مع المخالف. يعني طبعا النبي صلى الله عليه وسلم فعل النبي له ملابسات ومستحيل يعني يكون يوافق الحجاج بن يوسف، ولكن هو أخذ منه هذه الفتوى وأخذ منه هذا الحديث وبنى عليه قتله للناس. بقى قال لك إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم فعل ذلك فما باله بقى بالحجاج بن يوسف. لذلك لما الحسن البصري بلغه هذا الكلام قال إيه بقى؟ قال وددت كنت أتمنى يعني أنه لم يحدثه بهذا الحديث. يا الله، مع أن الحديث اللي سيدنا أنس قاله للحجاج في البخاري، حديث في البخاري. فما كان المفروض يعني علم بقى اهو، قال لك لا بس ما كانش يقوله. ليه ما كانش يقوله؟ قال لان الحجاج بن يوسف استغلوا في نشر القتل والسفك بدون بقى الملابسات اللي كانت موجوده مع الحديث. يبقى ده ما ينفعش يتقال. نفس المعنى بقى، شوف العكس بقى، يعني شوف العالم لما يكون فاهم نفسيه الحاكم وفلسفه الحكام. مثلا دي أخطر قضية يعني موجودة في الوقت الحاضر، إن بعض العلماء يجي يؤول للحاكم الظالم. يعني إيه يؤول له؟ يعني الحاكم مثلا يفعل مظلمة أو يفعل شيء، فيجيب له من بطون الكتب أحاديث تقول إن هو ينفع يعمل. ما هو دلوقتي مثلا لو واحد دلوقتي قتل المخالف وجاب بقى فتوى سيدنا أنس اللي هو الحديث اللي هو بتاع الحجاج ده، ما النبي قتل مثلا، ده مش قتل بأي طريقة، ده قتل بطريقة يعني فيها بشاعة. ولذلك في ناس رفضت هذا الحديث، يقول لك كيف للنبي صلى الله عليه وسلم الرؤوف الرحيم ان هو يقتل ويمثل بجثث الاعداء مثلا او المختلفين، كلام كبير جدا. فنفس القصه هنا، انت لما يجي واحد يقتل المخالف وتجيب له احاديث النبي او يظلم او تبقى مصيبه. العكس بقى حصل مع احد العلماء اسمه يحيى بن يحيى الليثي. يحيى بن يحيى الليثي ده فقيه الاندلس، عالم يعني بلغ من الحظوه والهيبه ما لم يبلغه احد، يعني وصل لمكانه من الكرامه ما حد وصل له. حاكم الاندلس وقتها نظر الى جاريه له في نهار رمضان فما ملك نفسه فوقع عليها وجامعها في نهار رمضان. صلت على سيدنا النبي واراد ان يتوب، فجمع الفقهاء وقال لهم ما رايكم فيما حدث؟ فكان موجود يحيى الليثي وهو يعني منهود، فتكلم. فلما تكلم ما نطق احد، ما خلاص الكبير بتاعهم اتكلم، ما لهش لازمه حد تاني يتكلم. قال له عليك ان تصوم 60 يوما متتابعا. خد بالك، قال له تصوم 60 يوم. طبعا صيام 60 يوم لو فطرت في يوم 59 بطل الصيام وعيد تاني. فطبعا الفقهاء كانوا موجودين. معروف ان مذهب الامام يحيى بن يحيى الليثي ده كان تلميذ مالك، يعني اخذ من مالك، يعني مذهبه ايه؟ مالكي.
خد بقى المفاجأة، مذهب المالكية في كفارة المجامع في نهار رمضان على التخيير. يعني إيه على التخيير؟ يعني يخير بين صيام 60 يوم أو عتق رقبة أو إطعام 60 مسكين. دي أصعب واحدة فيهم. الصيام سهل جدا ان انت تطعم 60، وخصوصا اذا كنت رئيس وحاكم، صح؟ وسهل جدا تعتق رقبه لان انت حاكم. شوف بقى الفلسفه، فهم بيسالون الفقهاء بيقولوا له يعني لماذا خصصت له من بين المخير؟ يعني ليه انت خصصت له الزمته براي واحد؟ مع ان راي المالكيه التخيير في الكفاره دي. يعني ممكن تكون يعني الفتوى دي اصلها لو هيجاوبوا بالامانه العلميه يقول له يا اما تطعم 60 مسكين، يا اما تعتق رقبه، يا اما تصوم 60 يوم، وهو براحته يخير. ولكن هو راى لو قال له هذا التخيير لوطئ كل يوم، وبعدين يطعم 60 مسكين كل يوم. يقدر ولا ما يقدرش؟ يقدر. شوف، فمنع عنه التخيير حتى لا يجرئه على دين الله. الله، شوف العلماء. يعني هو هنا يعتبر كاتب للعلم ولا مش كاتب للعلم؟ كاتب للعلم، ولكنه كتب علما ينفع. يعني لانه لو طرحوا على هذا الحاكم لافسد وتجرأ على دين الله سبحانه وتعالى. ولذلك ربنا قيد قال ان الذين يكتمون مش اي حاجه ما انزلنا من البينات والهدى. يعني يكتم ما فيه بيان للناس وهدى للناس، هو دي اللي يستحق لعنه ربنا. وطبعا كعاده القران بيفتح الطريق لكل انسان عاصي الا الذين تابوا واصلحوا وبينوا. بس خد بالك شرط هنا مع التوبه الاصلاح والبيان، يعني تغيير الموقف. يعني لو كنت كاتب العلم تيجي بقى وتقول العلم كذا وكذا وكذا وكذا. لو كنت كاتب من صفه النبي محمد تقول والله كتبنا صفه. لو كنت لازم تظهر الفساد اللي انت كنت فيه وتبينه، ويبقى اسمها المجاهره بالتوبه. يبقى في مجاهره بالمعصيه وفي مجاهره بالتوبه، حتى تقتدي الناس بك، وحتى يعني يلجأ ويرجع الى الحق من كان مفتونا بك ايام الباطل. يلعنه الله ويلعنه اللاعنون. ما جزاء الكاتب؟ هذا ما سنعرفه ان شاء الله غدا. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. والله اسال ان ينفعنا بما سمعنا، ويجعل هذا العمل في ميزان حسناتنا يوم القيامه، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا محروما. امين امين. جزاكم الله خيرا على حسن استماعكم ومعذره عن الله.